تم العثور على جثث بحارة قارب للصيد الغارق قرب سواحل الداخلة. ساعات على إعلان وزارة الفلاحة والداخلية، اكتشف موقع قارب الصيد الذي غرق قبالة سواحل مدينة الداخلة المغربية، حيث اكتشف غطاس المحلي جثث 13 بحارا في أعماق ساحل الداخلة بعد أن فقدوا منتصف الشهر الماضي بعد غرق قاربهم، وينتظر أن تنتشل جثثهم. شركة متخصصة استخدمت من الدار البيضاء للمهمة. الغطاس الذي عثر على الجثث عالقة داخل شبكة صيد في عمق 32 مترا، وبعد العثور عليها تقرر اللجوء إلى خدمات الشركة، لأن الحالة المأساوية التي توجد عليها جثث عالقة داخل الشبكة منذ 20 يوما تتطلب فرقة غطاسين مجهزة جيدا وذات كفاءة. المصادر الصحفية أكدت أن الجثث التي وجدها الغطاس عالقة بخيوط شبكة الصيد وسرب من الأسماك يقتات عليها وبصعوبة بالغة التقط لها صورا في موقع بحري يبعد عن ميناء الداخلة ب24 كيلومتر.